السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم العروض ديال نهار الجمعة ان شاء الله 2 يونيو 2023. بالنسبة لهاد العروض هادو عروض وطنية غتلقاو في جميع محلات بيم المغرب. وقبل ما نبداو ما تنساوش تخليو لي التعليق و partage باش ديما يوصلكم كل جديد، واللي مازال ما مشاركش يشترك ويفعل زر الجرس. غنبداو بهاد l'article هادي اللي هي هاد الحقيبة ديال الظهر اللي الثمن ديالها 80 درهم، يعني 16 ريال، من la marque ديال شاومي، وكتهز 10 لتر. وبالنسبة للوينات كتجيبي هاد اللوينات هادو كيف كتشوفوا في الصورة، 4 ديال اللوينات، وكتجي زوينة خفيفة وكاين في الظهر. وكاين هاد l'article هذا اللي هو الشاحن ديال السيارة ديال عفوا ديال الهاتف اللي كنشارجيو به التليفون في الطوموبيل كيف كتشوفوا، الثمن ديالو 90 درهم اللي هي 18 ريال. وكيف قلت لكم من la marque ديال شاومي، كتشارجي به التليفون في داخل السيارة، صراحة عملي والثمن ديالو مناسب. وكاين عاوتاني هاد البطارية ديال الشحن كتشارجيها وكتهزيها معاك في ال sac ديالك حسب باش تشارجي بيه التليفون. بالنسبة للسفر او هكا عندك خدامه ولا ما عندكش فين تشارجي التليفون، ما عليك غير تشارجي هادي وكتهزيها معاك في ال sac. والثمن ديالها 190 درهم اللي هي 3800 ريال. صراحة عملي هذا بزاف هذا وكينفع. وكاين هاد الضاغط هذا ديال الهواء الكهربائي المحمول، حتى هو كتهزيه معاك، ونفس la marque ديال الاخرين، حتى هو من la marque شاومي اللي الثمن ديالو 6000 ريال يعني 300 درهم. كيف كتشوفوا كتنفخي به كيغوفلور، كتنفخي به الكرات او العجلات ديال البيكالا ولا الموتور، صراحة حتى هو كينفع. الثمن ديالو 300 درهم. وكاين هاد الصندالات هادو ديال النساء كيف كتشوفوا كيجيو بجوج ديال اللوينات، هاد ال noir وال beige، والثمن ديالها 35 درهم اللي هي 700 ريال، ومتوفره في الارقام من كتبدا من 36 حتى 40، يعني 36 37 38 39 حتى 40. وفيها هاد جوج اللوينات فقط، هاد ال beige وال noir. وكيف قلت لكم الثمن ديالها ثمن رمزي 35 درهم 700 ريال. وكاينه هاد العجلة الكهربائية ديال الكبار، حتى هي من نفس la marque ديال شاومي، صراحة دايرة ضجه بزاف ولاو كيستعملوها الناس بزاف هادي. والثمن ديالها 4500 درهم يعني 90000 ريال. حتى هي كيطلبوها الناس بزاف وتعطاو ليها بزاف الناس. وكاين هاد الطبق ديال التقديم بالغطاء ديالو، هاد الطبق هذا مصوب من الزاج، يعني حتى الغطاء ديالو من الزاج. الثمن ديالو 150 درهم يعني 3000 ريال. كيف كتشوفوا كيجي على هاد الشكل هذا، والزاج ديالو كيبين، يعني تحطيه الكاطو او كيكة وداكشي كتبقى مغطيه ومحافظة عليه. الثمن ديالو 3000 ريال القطعة، بياسه وحده. وحتى هو كينفع هكايا بغيتي تخلي الكيكه مغطيه. الثمن ديالو كيف قلت لكم 3000 ريال. وكاين هاد ال pack هذا، هاد المجموعة ديال الالعاب الالكترونية متوفرة من 4 القطع، والثمن ديالها 4000 ريال، 200 درهم عفوا، 4000 ريال الثمن ديالها. وحتى هي الناس اللي مجربينها راه غيخليوها لينا في التعاليق. وكاين عاوتاني هاد الحقيبة هادي ديال الظهر، حتى هي زوينة هادي وعملية كالوليدات la piscine او البحر او la salle. صراحة كتجيب 5 ديال اللوينات كيف كتشوفوا، خاصة ديال البنات والولاد يعني مختلطة. والثمن ديالها ثمن رمزي 35 درهم اللي هي 700 ريال. كيف كتشوفوا اللوينات حتى هما زوينين البنيات والوليدات، يعني كتنفع. وهادو هما العروض اللي كاينين نهار الجمعة كيف قلت لكم ان شاء الله 2 يونيو، يعني في شهر 6 2. وهاد العروض هادو غتلقاوهم في جميع محلات بيم المغرب، يعني متوفرين ابتداء من اليوم الجمعة ان شاء الله، غتلقاوها في جميع المحلات بيم. وبالنسبة لهاد la vidéo هذا ولا عجبكم بطبيعة الحال خليو لي التعاليق و les likes ديالكم، واللي مازال ما مشاركش يشارك في القناة ويفعل زر الجرس باش هكا يوصلك كل جديد. وهاد القناة قناتكم، واللي عندها شي راي او شي تعليق تخليها ليا، شي تساؤل تخلي ليا، مرحبا والف مرحبا. والى فيديو قادم ان شاء الله، بسلام عليكم.